ولله ملك السماوات والأرض لله ولله ملك السماوات والأرض لاحظ أن القرآن يعبر وحيانا أن الله خلق السماوات والأرض وحيانا يعبر بالملك ففيه الدلالة على عظيم الإحاطة في أمر السماوات والأرض وأن من عظمة العظيم سبحانه وبحمده ومن كماله في أسمائه وصفاته أن الله خلق الخلق ولم يتركهم عبثا بل خلق الخلق وهو يملك الخلق سبحانه وبحمده ولله ملك السماوات الأرض والله على كل شيء أفادت العموم هنا شيء في السماوات وفي الأرض وفي غيرهما قدير مبالغة في عظيم القدرة منه سبحانه وبحمده اشتركوا في القناة